laisse pas tomber, on ne me laisse pas tomber. Même si dans la vie les choses sont dures et c'est la détresse, si la crise progresse, c'est qu'on laisse les mauvais gouverner. Tu dois faire les bons choix, le Saint-Père fera le reste. Même si t'as pas beaucoup de money, pas besoin de Lamborghini, laisse qu'on besoin de ça. صباح الخير عليكم، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير. المهم دابا غنبداو الفلوق ديالنا، ما تمشيو فين، خليكم معايا غنتعرفوا على بزاف د الحوايج ديال لو ستريس دي زيكزام. نخليكم دابا مع لا فيديو، ما تمشيو فين. Merci beaucoup d'être là. هذا النهار ان شاء الله ندوزو في هذا الاتيلي كوتشينغ باش نتعلموا comment vaincre le stress des examens. Donc, je suis Zineb Hemmoumi, je suis coach en communication et en développement personnel et j'arrive de Rabat pour cette journée. J'étais là hier déjà pour les le support اللي عندكم ان شاء الله le CP va vous l'envoyer par mail. On va faire passer une feuille avec, pour récupérer l'adresse mail des personnes. Donc vous n'avez pas besoin de prendre des notes. Le مهم c'est que بالعكس تركزوا معايا تطرحوا الأسئلة اللي عندكم تشاركوا معنا. هذا ماشي درس. C'est un atelier coaching. Ça veut dire que on va échanger, on va partager باش كل واحد يخرج بشي حاجة شدها. C'est quoi هذه الحاجة؟ C'est الهدف اللي جيتوا به اليوم الصباح. Ça veut dire que تخرجوا تستفدوا ان شاء الله من هذا النهار. كل واحد جا يمكن عنده شي مشكل، عنده شي سؤال، عنده شي حاجه اللي مازال ما فهمها مزيان ولا اللي بغى يتقنها مزيان. Et donc inchallah انا je suis là pour répondre à vos questions. Donc j'ai un deuxième micro. Donc si vous voulez participer, je vous donne le micro pour que on puisse bien échanger. OK? Alors, si vous êtes venus, je vais parler aux enfants. Si vous êtes venus, c'est que vous devez ressentir un petit peu de stress. Mais chouïa. Chouïa, جدا. Très bien. J'aimerais que تبداو تفكروا شنو هي هاد الحاجة اللي بغيتو اليوم تستافدوا منها. Ça veut dire que إلا تتحسوا بالستريس c'est que عندكم يمكن شي أعراض ديال الستريس دي سيمبتوم اللي كاينين وتقولوا لي أنا ملي تنجي نراجع ما بقيتش نعرف نركز. أنا هذه شهر ما بقيتش نعس. Je sais pas ce que vous avez, mais c'est important que تعطيوني toutes les questions que vous avez pour pouvoir y répondre. On est OK? D'accord. Super. Alors le stress, qu'est-ce que c'est? Slowly. Ninjaji. Pourquoi aujourd'hui, dans la préparation de l'imtihan, on est en train de parler du stress? Slowly كيفاش نتوما تتفهموه؟ كيفاش تحسوا به؟ L'estime de soi. Il y a le noyau. هو القلب ديال هاد الورقة. L'estime de soi, on a dit, c'est هاد القيمة اللي تنعطي لراسي. Mais pour que هاد القيمة تكون à un niveau supérieur, عندي 4 ديال لي بيتال. 4 qui sont les 4 piliers. C'est هادو ب4 qui vont faire que l'estime ديالي تكون طالعة. نبدا من الفوق. La première, c'est l'acceptation de soi. Je suis l'acceptation de soi. C'est être capable de me regarder dans le miroir et de me dire, je suis comme je suis. C'est de le faire regarder. Ma crache me compte là, j'allais qu'on me boucle, عيني qu'on nous aura. Surtout à votre âge, entre 15 et 25 ans, c'est le moment où on doit s'affirmer physiquement. Parce que j'en vois l'autre, etc., etc. Et on doit accepter le corps que Dieu nous a donné. Sinon, on ne peut pas parce que etc., etc. Donc la première étape, c'est une acceptation physique de ce que je. Si c'est fait, je vais accepter ce qu'il y a à l'intérieur. Je vais me dire. une شخصية ديالي كاين لي كاليتي ديالي كاين لي ديفو ديالي ça moi je dois les accepter
اي لي ديفو اللي ما عاجبنيش نشوف كيفاش يمكنني نقص منهم، ما يمكننيش نحيدهم، ما يمكنني نشوف كيفاش ندير لهم شويه المكياج باش ما يبانوش بزاف، باش هاد لي ديفو ديالي ما يوليوش ان فران في الخدمه ديالي ولا في العلاقات ديالي اكسيتيرا. Une fois que je me suis acceptée, donc c'est un processus, ça veut dire que من l'adolescence, ان شاء الله توصلوا ل 25 حتى 30 عام تعملوا الملالي dans l'acceptation de soi. Qu'est-ce qui va se passer? Vous allez avoir une vision de soi. شنو هي la vision de soi? C'est هاد النظره اللي عندكم على راسكم، كيفاش تهضروا على راسكم. انا je suis prof à côté de tout ce que je fais، تنقري في ربعة في الكليه les masters et les BBA en management. Et donc j'ai des étudiants qui arrivent et qui me disent Anna, je suis nulle. Tu vois, je suis nulle. Anna ما نقدش. أنا ما نعرفش. أنا ما نوصلش. هاد الكلمات كلهم qui sont des mots négatifs, qui utilisent beaucoup le mot problème. تعرفوا هاد الكلمة. عشرات مرات في النهار سي عندي مشكل. أنا عرفتي هاد المشكل وقع لي. Déjà quand j'utilise هاد الكلمة ديال مشكل، الكلمة بعدا قوية. ملي تنقول مشكل بحال تنطيح واحد جوج كيلو على الكتف ديالي. Je peux changer هاد le mot problème par le mot situation. حالة. عرفتي وقعت لي واحد الحالة نفسرها لك. C'est pas comme si je viens ونجيب لك عندي واحد المشكل. ملي تتخرج تنتقل على راسك. Et donc la vision de soi, elle est importante. Ça veut dire de se poser la question. سؤال. Aujourd'hui, comment je me vois? كل واحد فينا كيفاش يشوف راسو. Comme une jeune fille de 18 ans qui va réussir le bac, qui est intelligente, qui est jolie, qui est... Dis-moi la fait comme toutes les qualités d'Yelkom. Oui, c'est très important. Ce n'est qu'une fois qu'on s'est accepté et qu'on a une vision de nous positive que personne ne sait appliquer. L'amour de soi. Quand on aime, qu'est-ce qu'on fait? Quand on aime quelqu'un, qu'est-ce qu'on lui fait? تتهلاو في خوتكم جيسبر، في الوالدين، في صحاباتكم ولا صحابكم الا كاينين، في خاطبكم الا يجيو. ايوا وحنايا شكون اللي تهلاو فينا؟ غير راسنا صافي. الوالدين كملوا الخدمه ديالهم صافي سي فيني. مازال شويه. Et donc c'est très important quand on s'aime de prendre soin de soi. شنو هي prendre soin de soi؟ شنو هي تهلا في راسك؟ عطيوني دي زيكزامبل. هي ناكل مزيان بيان سور سي دو البيت عطانا هاد البيت كنز ديالنا الا ما تهليتش فيه شي وقع انفرد il faut demander de mettre le téléphone en vibreur en silencieux c'est حاجه ما توقع d'important aujourd'hui ce qui est important c'est maintenant on va se connecter les uns aux autres. Je dois prendre soin de mon corps parce que c'est moi qui décide ce que je vais manger. الا كنت تواجن الخبز كل نهار شي وقع ما نوصل 40 عام يكون عندي الكوليسترول، نكون مريضه بالطونسيون بالقلب اكسيتيرا. اوني داكور. دونك من دابا جو في مفيغ بليزير مره ولكن داكشي اللي ناكل يكون صحي. شنو اخر كيفاش نبدا في راسي؟ ما سمعتش مزيان؟ معلوم. لوفي لا مان تو لي جون كي فون دو سبور. قالت لها فاك نجلس باش ما تسخفش. 1 2 3 ايوا واخا ها vous faites du sport une sport foot شحال مرة في الأسبوع تديرها؟ حيت رمضان داكور وغير رمضان مرة في الأسبوع ولا 2 fois par semaine تبارك الله خدام أسيدي retraité ولكن ملي كنتي خدام كنتي تديرها تبارك الله عندك وليدات تبارك الله مسؤولية عندك بزاف وتيلقى الوقت باش يمشي يدير الرياضة وانتوما عندكم شي وليدات عندكم شي حاجة عندكم شي مسؤولية كبيرة من غير القراية نو. Et donc à côté des études qu'est-ce que je dois faire؟ خصني نتهلا في راسي. علاش؟ الرياضة اش تدير لي؟ تنخرج فين الميكرو بلاتي هذه الجمله مهمه بزاف دونك ما يمكنناش ما نقولهاش في الميكرو. سمعوا نتوما اللي تهضروا ماشي انا.
تدير لي رياضه بكم كنخرج فيها الانرجي نيجاتيف. عرفتيش هادي الانرجي نيجاتيف تنجمعو في النهار قلنا. اي دونك ملي تمشي ندير رياضه تنخرج داكشي كله. صافي ديال ملي تنكمل من الرياضه كيفاش تنحس براسي فري مهتنا مزيانه. Et puis en plus ça me permet de le maintenir en bonne santé. سيدي ربي خلقنا باش نتحركوا. الله يحفظ لنا واحد فينا غير يجلس غير 15 يوم بلا ما يتحرك غتبدا يخرجوا لنا مشاكل في لا سيركولاسيون وكلشي. On est fait pour bouger. Donc on va bouger. إلا مازال ما لقيتو الرياضة اللي تتولكم أني طونطي. Ça veut dire essayer. ما ديروش بحال الناس اللي عندكم شي صال دو سبور تمشيو لا صال دو سبور. Je suis pas d'accord. كاين لو تنس كاين لو فوت كاين لا ناتاسيون كاين l'équitation كاين le volley le basket la marche à pied la course à pied اللي بغيتو سكواتش الجولف إلا بغيتو كاع. ديالك مرحبا. من البدايه ديال العام كان فاش كيكون عندي مثلا فهاد الغدا كنت نسخن كنضل ملي كنحفظ في الصباح كنسخن ديما انا سخفان. سمعتو لما تنضحكوش ايوا شناش لا ماشي مشكل بالعكس. ميرسي بور لو بارطاج ديكسبيريونس. ها قلت لك تقرب الجواب جلست انا قلت ديما كنخرج من الفرق كنخرج كامل كنسخف واخا كنعرف راسي راني غادي يجي فيه شي حاجه فلات ليا شي تمرين كان كيوقع ليا كنسخف. عاوي جلست مع راسي قلت علاش انا كنسخف شنو هو الحاجه اللي غتخليني زعما كنضر صحتي لا يعني امتحان ولا كتاب الله راه غادي نخدم فيه. ما كتبتش يعني انا غندير جهدي واللي بغا الله غادي تكون صافي. كنقرا كنسارح عادي. نهار الجهوي مشيت هي هذيك بخير دوزت الجهوي خرجت بخير ما وقع ليا والو ما سخفت ما حتى شي حاجه طاح ليا العجب في راسي. انا بعدا ما سخفت ما حتى شي حاجه. رجعت للدار يعني قالوا لي واش بخير قلت لهم بخير الحمد لله. ديما كنرجع من الفرد كيقولوا صافي يعني ملي كدير مع راسك كتقول اشنو علاش غادي يعني كاين ما كثر يعني الدنيا كتستافد منها كاين ما كثر من هذاك الامتحان. هذا امتحان يعني صغير مقارنه مع الامتحانات اللي غيجيو يعني من بعد. خاصك انت اللي تكون كابابل باش On applaudir s'il vous plaît. Bravo et merci beaucoup parce que tu nous as prouvé qu'on peut tous se contrôler. Elle a dit اعتمدت على نفسي. مالو اعتمدت على راسي. الاسلوب اللي قال لك جلست مع راسي. وي خصكم تجلسوا مع راسكم ان شاء الله ابخي افوار فيني افيك موا هادشي نجلسوا مع راسنا باش تشوفوا شنو استفدتوا وفينالمون علاش انا مرات صحتي باسكو الصحه ما كناش نشريوها ياك ما كايناش ما تتباعش على شي حاجه اللي مهمه. ما قلتلكمش بلا الامتحان ما مهمش ولكن الا ما كتبش هذا العام يكتب العام ما جاي. وي جو سي دي بارون كي سون لا ما تخزروش فيا. Merci beaucoup pour ce partage, vraiment. On est tous capables de se contrôler. Elle a ما شافت طبيب ما دارت un moment elle s'est dit الله يجعل شي بركه الصحه ديالي مهمه. انا قريت درت المجهود ديالي ملي تنديروا المجهود ديالنا كاسكي سباس عارفه راسي بلا انا ما يمكنكش تجي تقول لي بلا ما قريتيش ولا ما خدمتيش. باش نقول هاد نومو بغيت نشكرك بزاف على المجهود ديالك على باش قلت لي هاد الاكسبوزي زوين تبارك الله عليك. جو ريميرسي زعما سي ديفيسيل انك توقف ما تنسى حتى حاجه تقول داكشي ديتايي. ديجا مجرد هاد الاكسبيريونس انا نقدر اكسبوزي اني كنهضر حيت ديجا كندير انيماسيون وانيماتريس. شي حاجه اللي هي كتكون ديفيسيل ملي كتكون واقف قدام بيبليك باش يرياجي معاك هذاك لو شوك غادي تقول واش غيضحك واش غيتقبلها واش غيتقلق تشوف كريماز ديال الوجه. وبغي نقول لكم كاملين ان الحياه كتبقى مستمره واخا توقع اي حاجه. اي واحد فينا وقعت ليه بزاف د الحوايج في الحياه ديالو في هذا المومون خصنا كاع نهائيا نوقفوا بالعكس خصنا نكونوا فوق. خصنا نشوفوا الحياه بنظره اخرى. خصنا نشوفوا ان صافي ماشي وقع لي مشكل صافي فان دي مود بدا نبكي لا كيف ما كتعرفوا كاملين ان الحياه ديالنا كنضحكوا فيها كنبكيو كندوزو بزاف لي مومون اللي مخايبين اللي زوينين.
كون ما كانوش هاد لي مومون زوينين وخايبين في حياتنا ما غاديش يكون هاد الحياه ديالنا عندها طعم، ما غاديش تكون اننا كنا زعما كنا نفيقوا كيف ما قالت كنا نفيقوا. خصنا نفكروا بوزيتيف، خصنا نقولوا ان شاء الله هاد الصباح ولا هاد النهار غيدوز زوين، غادي نحقق داكشي اللي بغيت ندير، غادي ندوزو زوين، غادي ندير داكشي اللي بغيت نوصل ليه. صافي ما نفكرش شي حاجه خايبه، صافي غنفكر غير بوزيتيف، حيت فوق ما فكرتي بوزيتيف فوق ما زدتي قدام فوق ما حققتي داكشي اللي بغيتي. وشكرا لك بزاف ونتلاقاو ان شاء الله مره ان شاء الله. دابا غادي نجمع معكم شويه وغادي نعاود لكم ما اكسبيريونس في هذا الايفينمون. صراحه من نحضر هذا الايفينمون اثر فيا واحد الدرجه اللي هي كبيره بزاف، والحمد لله انني خرجت بواحد الكونكلوزيون اللي هي زوينه واستفدت منها. دور الامتحانات عند بعض الاشخاص كيخليو انهم ياثروا عليهم سلبيا، وفي هاد لا فيديو درتها على قبل الناس اللي كيواجهوا صعوبات وبغيتهم يستافدوا، او حتى الناس الاخرين ولا اي واحد فيكم تفرج في هاد لا فيديو بغيتو تعلم من هادشي. كنتمنى هاد لا فيديو انها تنال الاعجاب ديالكم، ما تنسوش ان ديروا سبسكرايب وشير ولايك وميرسي لكم بزاف. وديما غادي نبقى نقول لكم بكم غادي نزيد لقدام، بكم غادي نوصل بلي لايك ديالكم، بلي ميساج بلي ميساج زوينين ديالكم، باي حاجه بوزيتيف اللي غتاثر فينا وتخلينا نتعلموا منها بزاف د الحوايج. يلا دابا نتلاقاو في فيديو جديد، في موضوع جديد، في فلوق جديد، ونبارطاجيو بزاف لي زانفورماسيون، اي حاجه زوينه. يلا باي باي.